السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة في حياتي أشوف الكونكتر رود طالع من الكارتير. شايفين الكونكتر رود؟ فطبعا هذا سبب الإهمال. شايفين الكسر في البلوك؟ وين في كسر في البلوك؟ هذه بقايا المحرك. طبعا كل الأشياء هذه سببها واحد بس، سببها إذا عندك تهريب في الماكينة وتطنشه، تمسك الماكينة وتبدأ الانفجارات عندك في الماكينة. يعني لازم الواحد يكون منتبه للزيت أو أنواع الزيت اللي يستخدم نوع الزيت معاد، أنواع المش كويسة. بس هذه هي الأسباب اللي تسبب الشغلات اللي زي كده. إذا عندك تهريب وما زينته، إذا طنشت الزيت تمشي عليه فوق القانون، راح تدمر محرك طبعا في اقل مده ممكنه. فشايفين كيف البلوك مكسور من وين؟ يعني ايش الحل؟ هل نوظب؟ هنا خلاص ما ينفع لا توظب ولا ايش حتستفيد من البلوك هذا، ولا حتستفيد من الدنيا هذه؟ باقي لك بس راس الماكينه، ايش حتسوي كذا؟ يا تروح تجيب بلوك من التشليح، ولا تجيب ماكينه كامله من التشليح وفك وركبه ودن وانتهى الكلام. عرفتوا كيف؟ الصراحه كسر مو بهين. ما دام انه السياره هايبريد، فاول حاجه راح نسويها يعني قبل ما نشتغل في السياره ولا اي شيء، ففي الحاله هذه لازم نفك البلاك سيرفيس عشان نفصل الكهرباء من السيارة، حتى لا قدر الله يعني لو جاء أي واحد يشتغل ولا أي شيء ما يصير حادث، ما يصير شوك، ما يصير أي شيء. هذه أول حاجة راح نبدأ بها. طبعا الآن عشان نعرف إيش اللي صار، إيش اللي خلى، كما إذا جيتوا تشوفوا معايا أنا بحاول أنور لكم جوا البستون ملسق. عرفتوا كيف؟ فالكونكتين رود هذا مكسور اهو، هنا شوفوا معي جوا الكونكتين من وين مكسور، والبستون جوا ملسق. ففي احتكاك جوا برضو في السلندر، في احتكاك، فالتلسيقه لسق البستون مع الدوران، يكون الدوران والباور، فراح يتكسر الكونكتين رود. هو اللي اعطانا النتيجه هذه. فمع اللفه اتكسر، طلع من هنا. سبحان الله، يعني عدم السيارة مرة واحدة. يعني الآن راح نشبك الكمبيوتر ونفحص عشان نشوف الهيستوري، هل كان السبب اوفر هيت ولا نقص في ضغط الزيت، ولا كل المعلومات هذه بنطلعها هالحين. طبعا المحرك شفناه مضروب، محتاج يتغير، يعني ما ننصح انه يتوظف ولا يتصلح، لانه بيكون التكلفة طبعا عالية، قريبة من يعني افضل انك تروح تشتري ماكينه من تشليح. طبعا في شيء دائما يكون في الفنيين، يعني يكون في الناس اللي يحبون الميدان، يعني لازم اعرف انا السبب ايش الحاصل. فكما تلاحظون في موجوده عندنا التشيك انجن هنا، وفي فحص المحرك توجه للوكيل، معناته انه الكنترول تبع المحرك يعني شيء طبيعي راح يكون سجل اللحظه اللي حصل فيها المشكل. فراح ندخل ونشوف في اللحظة اللي حصل فيها المشكل ايش كانت البيانات. نشبك الكمبيوتر تبعنا وندخل على الانجن كنترول. كما تلاحظون زي ما قلت لكم، عندنا الانجن اويل بريشر سنسر ستاك ان رينج، بور انجن باور. طبعا هذه الاثنين اعطال اللي مسجلة هنا. طبعا دائما الاعطال لما يسجل اي كمبيوتر في اي سيارة، مو بس تويوتا، في اي سيارة لما يتسجل اي عطل، فلازم العطل هذا يكون عنده فريز فريم داتا. الفريز فريم داتا هذه وش هي ايش البيانات؟ هو ريكورد للبيانات في اللحظة اللي تسجل فيها العطل. عرفتوا كيف؟ اللحظة اللي تسجل فيها العطل الكمبيوتر يلقط البيانات ويعطيك صورة منها عشان يقربك من العطل، عشان انت لما تقرأ البيانات تتقرب من العطل وتعرف ايش حاصل في ذيك اللحظة. بنخش ونشوف ايش الحاصل.
إذا كما تلاحظون عندنا في الريكورد هنا كما تلاحظون عندنا السرعة اللي كانت ماشية بها السيارة. هذه هي كانت ماشية السيارة ب65 كيلومتر في الساعة. الانجين سبيد اللي هو الار بي ام كان في 1073 يعني عادي نورمال. درجة الحرارة كانت في الكولنت 91 فهذه تعتبر نورمال. وعندنا هنا الانجين اويل بريشر 0 كيلو باسكال. طبعا يعني المشكلة مشكلة زيت ما تلاحظون، يعني مش مشكلة اوفر هيت ولا اي شيء. المشكلة مشكلة زيت، كان ضعف، كان مو ضعف يعني كان ما فيش ضغط اصلا في الزيت. فهنا السبب يرجع وين؟ السبب تبع ضغط الزيت مش موجود. وإذا رجعتوا للمقاطع اللي كنت ناشرها قبل، قلت لكم ترى السيارات الحديثة ما فيها لمبة زيت زي السيارات القديمة اللي هي اللمبة الحمراء. لما يكون مشكلة في الضغط تبع الزيت تولع لك اللمبة الحمراء. السيارات الجديدة الآن مجرد ما تولع لك لمبة التشيك انجن، ولازم تعرف يعني السبب تبع ظهور اللمبة هذه وتحدد المشكلة قبل ما تصير الكارثة وتخسر ماكينة بسبب التطنيش والإهمال. فلازم مجرد ما تطلع لك اللمبة هذه لازم تشيك وتعرف المشكلة وين وتصلحها قبل ما يكبر عندك العطل ويسبب لك خراب في الماكينة. وهذه هي المعلومات الكافية بالنسبة لهذا الموضوع، والسلام عليكم ورحمة الله.